لا تقارن نفسك بحدا. كل حدا له وقته، وكل حدا له نصيبه وقدره بهي الحياة، وكل حدا له قصة وتاريخ مختلف تماما عن تاريخ أي شخص تاني. لهيك ركز على أهدافك، ركز على حياتك، ركز على الشيء اللي أنت ناوي تساويه. إذا أنت هلأ طالب بكالوريا أو طالب جامعي، بعد شهرين فحوصاتك، انسى أوضاع البلد، انسى الظروف، انسى أي تفصيل صغير عم بيصير بحياتك. ركز على الشيء اللي انت بدك تساويه. بعد 5 سنين و10 سنين ما حدا رح يجي ويقدم لك اعتذار لانه ضاع وقتك بسبب حرب او بسبب سياسي او بسبب دولة معينة انت كنت موجود فيها. ما حدا رح يرحمك ابدا، وبالنهاية انت اللي بتحصد نتيجة افعالك. ركز على اهدافك وركز على مستقبلك، اعزل نفسك عن اي شيء. بدك تدرس قوم دروس وانتهت القصة. بدك تلعب رياضة قوم العب وخلص، خلص القصة. اعمل الشيء اللي بدك تعمله بدون اي تبرير وبدون اي عذر، ومهما كانت ظروفك. اذا هلا ظروفك صعبة، ما حدا بالعالم كلياته رح يجي يقدرك ويقول لك انه والله ظروفك صعبة، الحمد لله انك انت ما عملت هذا الشيء. لا لا ابدا، انت رح تتحمل نتيجة عدم انتاجك وعدم شغلك باي مجال انت فيه. تمام؟ فقوم تحرك، ساوي اللي بدك تساوي وخلص. هاي هي نصيحة اليوم.